السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. انا غاية الحمد لله. سمحوا لي هاد المره غبت عليكم، كانوا عندي ظروف. مي والله غير توحشتكم. في البدايه اللهم صل على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. اليوم جيتكم فيديو جديد، نشارك معكم خرجة لواحد البلاص بزاف شابو اللي اسمها هضبة زياتن. هاد المنطقة سياحية يجوها من جميع أنحاء الوطن، خاصة عشاق الطبيعة واللي يحوسوا على الهدوء. هاد البلاص تخدم لهم. المكان هذا كل ما نحبو نريحو راسنا ولا نجيو نقعدو شوية. هنا كنت رحت مع اختي وراجلها وولد اختي. شغل الخرجة هادي جات فجأة وفي نفس الوقت جات حلوة، لانه مغالمو فري ريحت. شوفوا البلاصة عالية والبحر تحتكم، المنظر بزاف هايل. زيد واحد الهدوء روعة، تسمع غير الصوت نتاع البراطل والشجر. هذا مكان فوالا، ما نهدرش بزاف، نخليكم تستمتعوا بالمنظر. راني رجعت لكم كيما راكم تشوفوا. احنا طلعنا كامل الفوق. ديجا ديما يقولك البلاص اللي تروح لها لازم تطلع للقمة نتاعها باش تريح وتستمتع، يعني خاص تطلع للطب نتاعها. زيد كل ما كنا نطلعوا الفوق نلقاو الديار نتاع بكري اللي بالحجرة كما راكم تشوفوا. على بالكم تمدلك واحد الاحساس شباب. انا يعجبوني هاك الديار نتاع بكري وقع يعجبوني. فوالا، وهنا كانوا قالوا لنا بلي كاين حاسي بكري، كانوا يملاو منه باش يشربوا كامل. إيه حبينا نمشي ونشوفوه. انا اول مره نجي ليه لا فيغيتي. مي قالوا لي اليوم ما راهمش يشربوا منه، شغل يمدوا منه الحيوانات لا يسقيو به. وبمجرد اني شفت الحاسي حبيت نجرب باش نجبد الماء منه، باسكو انا جامي في حياتي جبدت الماء من كاش حاسي. فوالا، هنايا كما راكم تشوفوا قالوا لي بلي كانوا يعمروه بالماء ويربطوا الحمير باش يشربوا. غادي تشوفوني نجبد الماء، بصح شغل ما جبدتوش من المره الاولى، بعد عده محاولات. بالك 4 ولا 5 باش عاد قدرت نجبد، باسكو ما عرفتش كيفاش. راجل اختي عيا ما يقول لي كاش مي ما عرفتش، حتى سيت بزاف باش عاد قدرت نجبد. هنا كنا مروحين لانه ما طولناش بزاف، طلعنا قعدنا شويه عاود هودنا. نتمنى كامل اللي شافوا هاد لا فيديو يزوروا هاد البلاصه، باسكو فري تريح فيها وتلقى راحتك. هنايا نهار واحد اخر كنت عند جدي، ايه قالوا لي راه في خاطرنا بانكيك. قلت نديرو نطلعوا للغابه اللي فوق الدار نتغداو. وديجا داك النهار وين كملوا بنات عمي واختي الاختبارات، ايه قلت ديك هي يريحوا ريسانهم شوي. هاد لي فيديو عندي شويه ملي صورتهم، بصح الله غالب ما لقيتش الوقت باش ندير المونتاج حتى اليوم. بون، هاد لي بانكيك نتمنى كامل جربوهم، باسكو وصفه ناجحه 100%، وعارفه باللي غادي تعتمدوها. انا نديرها غير هي. هنا كنت درت 2 بيضات متوسطين،
و3 مغارف كبار نتاع السكر، خلطتهم مليح وزدت 9 مغارف نتاع الزيت وتاني خلطتهم بالفوي، عاود درت قرصة نتاع الملح ومغرفة صغيرة معمرة مليح نتاع لافاني، وزدت كاس معمر حليب وخلطتهم مليح. من موراها ضفت 2 كيسان نتاع لافارين ومعها 2 اكياس نتاع الخمارة وبيان سور غربلتهم. غادي تتحصلوا على الخليط اللي غادي نوريه لكم، ومن بعد ديروا الحجم اللي حبيتوه في المقلاة، والتقديم يكون اختياري، بغا بالشوكولا والبانان ولا العسل. احنا درناه بالكونفيتور نتاع الكرموس اللي مخدوم في الدار، جا بزاف بنين. ما تنساوش ديروا لي اعجاب للفيديو، واللي راهم جداد وماشي مشتركين في القناة نتمنى تنضموا للعائلة نتاعنا فضلا وليس امرا، وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد نحطه في القناة. غادي نخلي لكم حسابي على الانستغرام في اخر لا فيديو، ودروك ما عندي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه.